لكم على حاجه حلوه، زودوا كمان مليون جنيه. اقول لكم حاجه، زودوا كمان 2 مليون جنيه. لكم على فرح ليلى احمد زاهر وهشام جمال اللي اتعمل قدام هرم سقاره وقلب الدنيا. بسم الله ما شاء الله، ربنا يكرمكم يا رب العالمين. مش ده اللي يهمني بقى، اللي يهمني تعالوا بقى نتكلم عن التفاصيل. في ناس قالت ان الفرح مكلف 50 مليون و20 مليون و100 مليون وارقام غريبه جدا. اول حاجه عندنا هو ايجار المكان. ايجار المكان قدام الهرم عامل مليون و400 الف. تمام. بيتضاف عليه ايه؟ تصاريح الشرطه 150 الف. وفي بيبقى تصريح اسمها اسعاف ومطافي، الحاجه الخاصه بالمطافي والاسعافات عشان لو قدر الله لو حصل اي حاجه 70 الف. بالتالي في كده 220 الف جنيه فوق المليون 400. ده قبل الضرايب. اذا افترضنا اللي جم 500، هم تقريبا كان العدد اقل من كده. يا باشا تعالى نقول 500. 500 يعني محتاجين 63 ترابيزه علشان الترابيزه هتشيل 8. فبالتالي انت عندك 63 ترابيزه، 63 سنتر بيس. يعني هحسب مثلا 3000 جنيه. بكده 189 الف جنيه كراسي ترابيزات سنتر بيس. الستيج، السلالم، الدانس فلور، الكات ووك اللي هي ما بين بقى المعازيم وما بين الكوشه والدانس فلور، هنقول 500 متر في 200 جنيه، يعني 100,000 جنيه بليكسي. طبعا واهم حاجه الكوشه، هصمم لك كوشه محترمه لذيذه لطيفه ب 100,000 جنيه. تمام. لا لسه بقى الفاير ووركس. الفاير اللي كان موجود، انا تقريبا شفت الفاير ما كانش كتير قوي، بس انا هقول نص مليون جنيه فاير. صواريخ بتضرب فوق في دخلة العروسة في الشو بتاع التورتة، يعني اقول نص مليون جنيه. نص مليون جنيه الله. لا احنا لسه بنحسبها اهو. حاجة حاجة. تصوير الفيديو والفوتوغرافر قول هما الاتنين ب80 ألف. الفيديو قول 50 والفوتوغرافر قول 30. لو جينا بقى على الدريس بتاع العروسة، كان لذيذ لطيف جدا. 600 ألف جنيه. قول 600 يلا. أنا ببحبح أنا ببحبح. وهنقول كمان الليزر، نسينا الليزر. الليزر 300 ألف. 300 ألف بقى اللي هو هيتحط تراس، هيتحط فيه إضاءات حوالين السقارة نفسه. المهم هنوزع شوية إضاءة ب 300 ألف جنيه. أهم حاجة بعد كده الدي جي. الدي جي هياخد له كام؟ 100 ألف جنيه. يا باشا يلا 100 ألف جنيه يلا. أنا بحسب بالغالي قوي. بعد كده بقى نتكلم بقى على الحاجة المهمة، الأكل. أكيد الناس دي مش هتيجي بهاي تي أكل سندوتش وبيبسي، لأ. الناس دي عايزة تاكل وتاكل محترم شوية. نقول الواحد ب 2500 جنيه، في 500 يبقى مليون 250 ألف جنيه أكل. دلوقتي لو احنا جينا جمعنا في تكلفة الفرح اللي احنا قاعدين نضرب فيها أرقام حلوة جدا، يعني الفرح هيتكلف 4 مليون 850 ألف جنيه. الفرح هيتكلف 50 مليون و70 مليون. ده كلام خزعبلات. اي حد لو عايز يعرف تكلفة اي فرح، يفهم القصة ماشية ازاي، يكتب لي في الكومنتات. وما تنساش تسأل الباشمهندس اللي اتفتحت عليكم. وربنا يحفظكم ويحميكم، وربنا يرزق كل واحد، ويبارك لكل اللي بيتمنى الخير لغيره. لكم على حاجة حلوة، زودوا كمان مليون جنيه. اقول لكم حاجة، زودوا كمان 2 مليون جنيه. طبعا انا برمي كده فلوس بطريقة غريبة قوي. زودوا كمان 2 مليون جنيه. السبلاير بقى ايه؟ يستغلوا الناس اكتر واكتر، فزودوا 2 مليون جنيه على التكلفه. ففي الاخر برضه الفرح متكلف 6 7 مليون جنيه بالكتير جدا، وفي كل حاجه. والراجل مستغل استغلال غير طبيعي. والناس اللي اشتغلت في الفرح ده ممكن يقعدوا سنتين ثلاثه ما اشتغلوش تاني. كان معاكم احمد عثمان الباشمهندس. ما تنسوش الحلقه الجايه شوفوا انتوا عايزين نتكلم على فرح مين. السلام عليكم.